الشيطان الرجيم. استقيموا واعتدلوا صوفكم فإن تسلسلوا في كلام الصلاة حمد بين الأقدام سبيل الخلل والإسلام. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض
سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد اللهم ابعث فيهم سلطانا نصيرا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين وانصر إخواننا المسلمين في إندونيسيا وخصوصا في سلايس المصطفى للهناك اللهم انصر إخوان المسلمين خصوصا في سلايس المصطفى للهناك اللهم انصر إخوان المسلمين في سلايس المصطفى اللهم ارحم اللهم ارحمهم واغفر لهم اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم ردنا ورد المسلمين اللهم ردنا ورد
الله أكبر. الله أكبر. السلام